قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن محقق مشهور بنته بتتورط في قضية قتل، فبيدور عشان يعرف يشوف حقيقتها اللي مخبيها عنه من زمان. فيا ترى يعرف ايه عن بنته؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ في المكان ده بالليل مع المحقق الخبير ده واللي اسمه جنغ تايسو، وهو وصل لمكان الجريمة اللي حصلت دي وبيقرر يبحث فيها. واللي بنعرفه ان تايسو هو احسن محقق جرايم موجود في كوريا، وعلى طول بيكتشف كل حاجة بتحصل ومش لاقيين لها تفسير. وبيروح بيلاقي ان في جثة مدفونة ومتحللة من زمان، وبيعرف انه كان شاب في الثانوي من شكل العظم بتاعه حتى. فبيروح يشوف كل حاجة حصلت في المكان، وبيقرر يروح لباقي فريقه واللي بيكونوا او كيم وجو بارك. هو بيكون عاوز يمشي بس او بيوقفه، وبيروح للشخص ده علشان هو كذب عليهم بالمياه اللي بيستخرجوها من الشجر. واللي بيكون هيمشي ومصر على ده، بس او بيكون مش عاوزه يمشي علشان لازم يشتغل زيهم على الاقل، وبيكون متضايق منه كتير وما صدق انه يبعد عنه شويه. فجنغ تايسو بيروح للبيت، واللي بنعرفه ان عنده بنت اسمها جنغ هابين، واللي بيروح يجهز لها الطعام. ومن الواضح انه بيهتم ببيته جدا، والحال انه بيجهز لها الطعام والتورته دي علشان يعوضها ويفرحها عن فقدان امها بما انهم عايشين وحيدين. وبيقرر يروح ياخدها من الأكاديمية ومش بيلاقيها، وبيعرف انها سابت الأكاديمية من شهرين وبيتصدم علشان ما كانش يعرف ان ده حصل اصلا. فجان غابين بتكون في المترو وبتهتم بكبار السن كده، وبتشوف ان في بنت بتحاول سرقة الست النايمة دي، وبتنجح انها تاخد فونها. واللي الست دي بتشك انها وقعت فونها وبتيجي عشان تقفله ومش بتعرف خالص. وفجأة في صوت بيحصل واللي بيكون صوته عالي جدا، وده بيكون فونها بين اللي بتساعدها بدل ما تتقفش. وبتقرر تروح ورا البنت دي، ومن هنا تايسو بيكون بيسأل في الأكاديميات عن بنته ومش بيلاقيها خالص، ومهما يرن عليها مش بيعرف يوصل لها اصلا، ومش عارف هي فين او بتعمل ايه. وفجأة بيجيله فون والحاف انها بتكون في قسم الشرطة، وبتبلغ عن شخص وبتتابع كل حاجة موجودة، وبتعرفه في انها اتعلمت من ابوها كل الفنون القتالية من صغرها علشان تعرف تتعامل مع كل الناس الوحشين، وان ما كانش في نيتها القتال خالص، وانها كانت بتدافع عن نفسها. ومن هنا بيروح ليها وبيعرفه انهم عرفوا يلاقوها في الحانة، وانها كانت عايزة تنضم للعصابة بتاعتهم دي بس بتنكر. وهو بيفضل يشوفها وبيحاول يعرف منها بس مش بيعرف خالص، فبياخدها وبيمشي. ومن الواضح ان البنت دي فيها جانب للانحراف اساسا، فبياخدها لبيته ومحضر لها كل الطعام اللي بتحبه وكمان التورته دي، بس بترفض تاكل من طعامه وبيخليها تاكل الطعام ده وخلاص. والحال متابعها وبتكون عايزاه ينتقل بما انه هينتقل للمقر الرئيسي، وشايف انها تعيش لوحدها من وقت الانفصال عن امها. وبيعرفها انه عارف انه ما كانش اب كويس ليها وعاوز يقضي معاها الوقت، بس هي بترفضه وبتيجي تمشي بيوقفها، وعاوز يعرف ايه اللي كانت بتعمله الفتره اللي فاتت دي. وعشان كده بتعرفه في ان ما كانش في حياتها اب في اللي جاي يتدخل في اي حاجه تخصها دلوقتي، ومش عايزاه يعمل حاجه خالص، وبتمشي وبتخليه حزين جدا. فبيروح هو حزين وبيفتكر كلامها وبيعرف انها كذبت عليه في كلامها، وبرغم كده بيقرر يروح ينام احسن. فنروح للتحقيق اللي اكتشفوا ان الضحيه دي كانت بنت، وبيخططوا ايه هي تكون سبب الوفاه، ويشوفوا الستات المتخفيه في المنطقه. ولما رئيسهم لسوكمن بيخلص بيروح له علشان عاوز يقابل الشخص اللي هيحل محله بعد ما يمشي. فبنروح مع البنت دي وهي قاعده، واللي بنعرف ان اسمها جين، وبيجي لها دايهونغ ودول من فريق التحليل الجنائي، وبيروح يطلع حاجته قدامها واللي بيبان انه مهمل، وبترفض تاخد منه اي حاجه اصلا. وبيكونوا جايين علشان يعملوا مقابله مع تايسو علشان يشتغلوا معاه اساسا. وبالفعل بيروح يساله عن حياته، واللي دايهونغ بيتكلم معاه وعاوز يعرف هو معاه شهاده ملهاش علاقه بالشرطه فازاي بقى شرطي. وبيفضل يسال فيهم هما الاثنين، وده بيقول ان الجرايم اللي الانسان بيعملها ناتجه عن شخصيته في اوقات الدفاع والهجوم، واللي جين بتكون مختلفه معاه، وبيخلوهم يجادلوا بعض عشان يعرفوا من الصح فيهم في المناقشات. فبتخلص وبتروح تايسو وبتكون معجبه بيه وعايزه تتوظف معاه مخصوص، واللي بيروح لليه علشان عاوز يفضل في المكان ده علشان يفضل مع بنته بما انها في اخر سنه في الثانوي، وبيخليه يختار ما بين جين وهونغ ومين اللي هيحل محله، واللي بيقرر يختار الاثنين اساسا. فبنروح لفريق المحللين مع او اللي بيكون مسؤول عنهم وعاوزين يتعشوا سوا، بس بيلاقي ان جنغ تايسو مش بتشارك معاهم في اي حاجه، وشايفين في انه اكيد اب كويس. فبيكون مروح وبيشوف ان بنته ماشيه مع شاب وبتجاهلها حرفيا، ولما بتروح بيعرض لها الطعام بس بترفضه، وبتقول عن الشاب ده انه مجرد زميل ليها. وفجاه فونها بيرن وبتخليه يرجع من تاني علشان ده فون غير فونها، ولما بترفض تفتح الشنطه بيقرر يفتحها
فيها، وبيلاقي ان معاها فون وبتقول ان ده لصاحبها وقرر تحتفظ بيه، بس بيشك فيها علشان بيفكر في انها سرقت الفون ده ومش عارف يصدقها ازاي، وهي بتكذب عليها في كل حاجه وعاوزها تصارحه، وبياخد منها الفون لغايه ما تجيب صاحبه وبيلاقي انها ماسحه كل حاجه فيه. بيقرر يبحث عن الرقم ده اللي في الفون وسط متابعه من بنته اللي من الواضح ان في حاجه هي مخبياها، وبيفضل تيسو مصدوم من اللي بنته بتعمله وعاوز يعرف هي مخبيه ايه عنه كده. فبيعدي الوقت وبتقرر هي بنت تطلع وهو نايم من غير ما يحس، وده علشان تاخد منه الفون، وبتدور عليه وعايز توصل له، وبالفعل بتلاقيه وبتقرر تاخده هنا، واللي بيرن تاني وبيكون في شخص بيراسلها وبيهددها اصلا. فبيعدي اليوم وجنغ تيسو بيفوق وبيروح يشوف الطعام وبيجهزه كعادته، وبيقرر يروح لبنته بس مش بيلاقيها في البيت اصلا، وبيعرف انها مشت بدري على غير المعتاد ومعاه ملابسها وناويه تهرب كده، بس بيعرف انهم طالعين رحله في المدرسه، وبيشوفها وهي ماشيه وبيفتكر كلام عن سرقه الفون وبيشك فيها وبيتابع كل تحركاتها، وبيعرف ان في حاجه غريبه ببنته. ومن هنا بيروح لقسم الشرطه علشان عاوز يساله على حاجه اللي كان عاوز يكلمه فيها. في المقابل جين هي اللي بتكون اتعينت جديد، وبيروح يوريها مكتبها واللي كمان بيجي دايهونغ، وبيستغربوا انهم عينوا اتنين مش واحد بس على غير المعتاد. فبيكون بيرن على بنته اللي مش بترد عليه، بس اللي بياخده بيوصله وبيعرفون ببعض علشان هو عين جين ودايهونغ في قسم التحليل الاجرامي، وبيتكلموا على ان جانغ هو اللي كلمهم وعرفهم بامر تعيينهم، وبيفضل يتكلم معاه بس بتوقفه بما انه رغاي. فبيروح يراسل بنته اللي مش بترد عليه، وبيجي له فيديو سرقه الفون، وبيعرف ان بنته ما عملتش اي حاجه، وبيكون واحد في البيت كده وحزين وسط الجو الممطر ده، وبيروح اوضتها وبيفتكر كلام زوجته انه بيعرف يقرا المجرمين بس ما يعرفش اي حاجه عن بنته خالص، وبتواجهه في انه يدمر بنته برضه، وبتجيب لهم عليه في موتها وبتخليه حزين جدا. فبنيجي القضيه جديده بفون شخص ابوها بيرن عليها بس بتاخد، ومن هنا بيجي بلاغ والشرطه بتروح تشوف المكان ده، وبتلاقي في ان في دم انسان مالي المكان اصلا، واللي بتجمعه وبيحللوا الدم وعاوزين يخبي الموضوع لغايه ما اكتشفوا. وجانغ بيقرر ان هو اللي تولي القضيه دي قبل ما يمشي بما ان الدلائل صعبه اصلا، وبالفعل بيوافق وبيدوله شهرين، وبيروح لموقع الجريمه وجين ودايهونغ بيوصلوا وعاوزين يحققوا وما لهمش دعوه بيه اصلا، وبالفعل بيروح يعملوا ده، وفجاه بيلاقي محاوله لحفر لدفن الجثه بس ما نفعش. فبيروح يتجمع مع جين وهونغ بتعرفه في ان اكيد الضحيه راحت لهناك بارادتها، بس الحوار ده مش بينفع خالص، وبياخد منهم تخيلات وبيشوف انهم ما لهمش لازمه، وبيمشي على طول وبيقرر يمشي، وبيرفض اي كلام من او انهم يحضروا وبيزعقوا فيه. بس جانغ تايسو بيعرفه في ان احتمال الجثه تكون اتقطعت وبيدوروا عليها في كل مكان احسن، وبالفعل بيروح بيدور في الغابه وبيتخيل اللي حصل، وبيكون مستني اللي هيحصل ومستني يشوف وشها، بس بيكون ده حلم وبيفوق بيلاقي ان بنته لسه ما ردتش عليه رغم انه متاسف ليها انه ما صدقهاش، وبيكون عاوزه ترد عليه اصلا. فبيروح يحقق وبيلاقي جين هناك، وان اكيد الجاني ساب انه يحير الشرطه علشان جريمه القتل ما حصلتش هنا، وان حصل حاجه وعشان كده ما عرفش يجمع كل حاجه، وان اللي عمل كده عارف بالتحقيق وقرر يتخلص من كل حاجه، وقرروا يتابعوا العربيات اللي كانت موجوده. فبيعدي اليوم وبيجي من المدرسه ان بنته هبين ما راحتش للرحله الميدانيه، وبيتصدم وبيقرر يشوف ان الفون خدته والرقم اللي عليه مؤقت وبيبحث عنها. فبيروح لمكان الجريمه والعربيه اللي اتحرقت، بس بيجي له رساله ان اخر متابعه لبنته كانت هنا، وبيتصدم وبيقرر يشوف فصيله الضحيه وفصيله بنته، وبيروح يجري وهو مرعوب لا تكون الضحيه دي بنته اصلا، وبيلاقي دليل موجود من اثار اصطدام عربيه. فبنروح لهبان وهي لسه حيه وماشيه، ومن الواضح ان البنت دي هي اللي عملت الجريمه علشان بتكون تعبانه كتير وسرحانه وبتتحرك اول ما العربيات بتمشي. وجانغ بيشوف ان مفيش صله بين الدم ده، وفجاه بيجي له فم المشفى وبيجري عشان بنته عملت حادث، وبيربط بين الاحداث اللي حصلت، وبيقرر يروح ليها وهو خايف جدا، وبيبص لها وبيتخيل ان هي القاتل وبيخاف، والجزء بيخلص علينا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.